السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. إن شاء الله غادي نبداو واحد لو موديل جديد اللي هو l'analyse 2 اللي غادي نشوفوه في الاس 2 اس ام بي اس ام سي ça veut dire physique chimie. غادي نشوفو الشابيتر الاولى غادي نهضروا على لي زانتيغرال سامبل اي جينيرال، وموراها غادي ندوزو للشابيتر الثانية اللي هي لي زانتيغرال مولتيبل، والشابيتر الثالثة غادي نشوفو لي سيكواسيون ديفيرونسيال لينيير. هادشي كامل غادي نشوفوه بالتفصيل. دونك غادي نبداو اول حاجه بالشابيتر الاولى لي زانتيغرال سامبل اي جينيراليزي. غادي نشوفو الانتيغرال دو ريمان، غادي نشوفو كيفاش غادي يخدم وكيفاش القواعد ديالو. دونك الانتيغرال دو ريمان. دونك لي زانتيغرال دو ريمان غادي نبداو واحد الموتيفاسيون بسيطه باش غادي نفهمو كيفاش هاد لي زانتيغرال غادي يخدمو. دونك غادي نبداو لا فونكسيون ديالنا اللي كنعرفو اللي هي اكسبونسيال دو اكس. دونك لا كورب ديالنا ديال الاكسبونسيال دو اكس غادي يكون هنايا لي زيكس وهنايا لي زيكغيك. دونك الا عطينا الاكس ايكال 0 اكسبونسيال دو 0 ايكال 1، دونك غادي تجينا هنايا 1 و بلس لانفيني غادي تجينا بلس لانفيني، حيت اكسبونسيال بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني. دونك لا كورب ديالنا غادي تكون عندنا على هذا الشكل هذا. دونك y ايكال اكسبونسيال دو اكس، هذه هي لا كورب ديال ليكسبونونسيال. دونك مزيان. دابا اون فا كوبي لانترفال ديالنا، حيت علاش؟ حيت هادي يقولوا لنا كالكولي لير ا. شنو هي لير ا؟ اللي هي هادي ناخذوها حنايا كاكزومبل من 0 ل 1. هي دي من 0 ل 1. مزيان. دونك هذا كله هو لير، هذا هو لير ا. دابا حنايا باغيين نكالكوليو هاد لير ا. دونك في هاد ليكزومبل هذا غادي نكوبيو هاد الانترفال ديالنا ا ان مورسو، غادي نقطعوه لواحد الان مورسو. غادي نجيو حيت ما يمكنناش نحسبوا هاد لير هادي، ما غاديش نعرفوا شي قواعد ديالها باش نحسبوا هاد لير ديال هاد لا سيرفاس هادي. دونك غادي نكوبيو هاد الانترفال ديالنا ا ان مورسو، ولكن هاد ان ديالنا حنايا غادي نختاروها باغ اكزومبل ان ايكال 4. دونك غادي نقسموها على 4 انترفال. ها هي دي هكا. دونك هنايا 1 سور 4، هنا 2 سور 4، هنا 3 سور 4، وهنا 4 سور 4 اللي هي 1. دونك مزيان. دابا غادي ناخدو لي ريكتونغل ديالنا، غادي نشوفو لي ريكتونغل، ولكن غادي نبداو اول حاجه بلي ريكتونغل انفيريور ديال هاد لا كورب هادي، زعما اللي من التحت ماشي من الفوق. دونك غادي نشوفو كيفاش غادي ناخدو هاد الانترفال، هاد ريكتونغل ديالنا هو هذا، ها هو ريكتونغل، هذا ريكتونغل واحد اخر، هذا ريكتونغل وهذا ريكتونغل. دونك هذا غادي يكون عندنا R0 موان حيت من تحت لا كورب ديالنا، عاوتاني R1 موان، R2 موان، R3 موان، حيت كلهم غادي يكونوا من تحت لا كورب ديالنا. مزيان متفقين. دونك غادي نشوفوا لا باز ديالنا، الانترفال ديالنا منين غادي يكون؟ من اي موان 1 سور ان ل اي سور ان. كيفاش؟ دابا هاد ان ديالنا، هاد اي ديالنا غادي يكون اما 1 2 3 4 في هاد ليكزومبل ديالنا، و ان ديالنا ان هي ايكال 4. دونك بحال دابا الا بغينا نشوفوا الانترفال من هنا لهنا شنو هو، غادي نعوضوا الاي بالان. ها هي دي 1 موان 1 0، دونك 0، و اي غادي نعوضوها قلنا بالان، دونك غتجينا 1، والكات عندنا هي الان هي عندنا 4. دونك مزيان. ها هي دي عندنا من 0 ل 1 هو هاد الانترفال ديالنا. عاوتاني الا بغينا هاد الانترفال غادي نعوضوا الاي بال2 والكات، والان راه عندنا ديجا 4. دونك غادي تجينا 2 موان 1 هي 1، والكات هي هادي هكا، وهنايا الان هنايا عفوا 2 اللي قلنا غادي ناخدو اي ايكال 2 على 4. دونك هي دي من 1 سور 4 ل 2 سور 4. هادي هو الانترفال اللي كنقصدو به. دونك مزيان. هذا هو الانترفال اللي خدينا دابا غادي نبغيو نحسبوا حنايا لير ديال هاد لي ريكتونغل هادو. دونك اي ريكتونغل شنو كيفاش كنحسبوا لير ديال الريكتونغل؟ هي لا هوتور فوا الهوتور فوا لا لارجور. دونك هادي لا لارجور وهادي لا باز. دونك مزيان. غادي نمشيو عفوا هادي لا لارجور وهادي لا هوتور ديالنا. مزيان. دابا لا لارجور ديالنا كيفاش القاعده ديالها؟ غادي نشوفوا لا سوم من i égale à 1 jusqu'à n. غادي نخدمو 1 sur n
هادي هي لا لارجور ديالنا ولا هوتور ديالنا هي ليكسبونونسيال ديال اي موان 1 سور ان. هادي نشوفو كيفاش. مثلا لا لارجور ديال هادي راها باينه هي ايكال 1. دونك هادي نشوفو كيفاش. قلنا اول حاجه غادي ناخدو اي ايكال 1 و ان ايكال 4. دونك هتجينا هي ليكسبونونسيال ديال 1 موان 1 هي 0. دونك هتجينا ليكسبونسيال 0. ليكسبونسيال 0 شنو هي 1. دونك ها هي هادي هي لا هوتور ديالنا. لا لارجور ديالنا هي 1 سور 4. دائما 1 سور 4 1 سور 4 1 سور 4 1 سور 4. مزيان. دابا هادي هي القاعده ديالنا. الا بغينا لا هوتور ديال هادي من هنا لهنا هي اكسبونسيال. هادي نعوضو بجوج ناقص 1 هي 1 سور 4. دونك هادي هي لا هوتور ديال هادي. عاوتاني لا هوتور ديال هادي هي اكسبونسيال ديال 2 على 4 وهادي هي الاكسبونسيال ديال 3 على 4. هادو هما لي هوتور. دونك هادي نديرو مثلا الا بغينا نحسبو لا سوم ديال هاد لي ريكتونغل هادي نجيو هادي نديرو هي 1 سور 4 fois exponentielle 0 plus 1 sur 4 fois l'exponentielle ديال 2 sur 4 plus 1 sur 4 l'exponentielle ديال 3 sur 4 هادو كاملين plus exponentielle ديال 1 fois 1 sur 4. دونك الا جمعنا هادو هادي يعطيونا لا الصوم ديال هاد لي ريكتونغل هادو. ولكن حنايا ما يمكنناش نحسبوهم حيت حنايا باغيين نحسبو لاغ كامل. دونك مزيان غادي نمسحو هادشي هذا ديالنا. غادي نشوفو دابا لا الا تفكروا لا سوم دان سويت جيومتريك. لا سوم ديال لي سويت جيومتريك شنو هي؟ كنقولوا نفكروا بالقاعده ديالها. مثلا عندنا u0 fois 1 plus q au carré plus tel q à la puissance n. شنو هي هاد لا سويت هادي جيومتري ايغال à u0 fois 1 moins q à la puissance n plus 1 sur 1 plus moins q tel que q différent de 1. هذه هي لا سويت جيومتري ديالنا. راه حنا كنا ديجا شفناها يمكن في لي اناليز 1. مزيان. دابا هاد لا سويت هادي غادي نطبقوها في واحد القاعده ديالنا. غادي نجيبو دونك هادي مفهومه. غادي نجيبو هادي غادي نخرجو 1 سور ان. يمكننا نخرجوها ما هادي تاثرنا على حتى حاجه. دونك لا سوم ديالاش نخليوها ماشي مشكل. 1 لا سوم ديال 1 sur n exponentielle 1 sur n le tout à la puissance i moins 1. يمكننا حيت exponentielle ديال a à la puissance b هي a fois b. دونك دابا مزيان متفقين معايا. دابا هادي نعتبروها حنايا هي q ديالنا. هادي هي q. دونك q هي l'exponentielle ديال 1 sur n وهادي كامله هي n ديالنا حيت حنايا باغيين q à la puissance n. مزيان. الا جينا نطبقوا داك القاعده ديالنا هادي تجينا هي 1 sur n fois 1 moins q ديالنا هي exponentielle 1 sur n fois حيت حنايا اي هادي نعطيوها ان حيت حنايا كنخدموا من اي ايكال 1 حتى جوسكا ان. دونك دابا اي هادي تكون عندنا هي ان. دونك ان موان 1 وشنو قلنا كنديرو على بويسونس ان بلس 1. دونك هادي حنايا غادي ناخذوها هي ان بريم. دونك ان بريم بلس 1. دونك ان بريم بلس 1 هادي تعطينا الموان 1 بلس 1 هادي تمشي غادي تعطينا هي ان. دونك غادي تجينا على بويسونس ان سور 1 موان اكسبونسيال ديال 1 سور ان اللي هي كيو. فوالا. دابا هذه هي ليكسبرسيون ديالنا اللي حنايا محتاجين. دابا احنا وصلنا لهاد ليكسبرسيون. الا جينا ضربنا ان في ان هذه تمشي لنا هذه تبقى لنا هي 1 سور ان فاكتور دو 1 موان اكسبونسيال 1 سور ان. شنو هنايا هذه تجينا اكسبونسيال 1 موان او. دابا غادي نمسحو هادشي هادي. حنايا الا جينا خدينا هادي 1 سور ان طلعناها للفوق هي دي 1 سور ان سور. الا عملنا بالموان عملنا بها حيت الا عملنا بالموان هنايا ها هي دي هتجينا موان بلس غتخرج الموان هنايا وهنا موان بلس وغتخرج الموان هنا. الموان مع الموان غادي تمشي بحال بحال. دونك هادي تجينا هنايا هي اكسبونونسيال 1 سور ان موان 1 مزيان فوا او موان 1. ها هي دي او موان 1. دابا نمسحو هادشي هادي باش تبقى لنا ليسباس. دابا لا هادي نحسبو لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني. علاش غادي نحسبو لا ليميت كون ان طون فيغ لانفيني؟ حيت كل ما ها هي دي لا كورب ديالنا
دايره بحال هكا. كل ما ان حيت هنايا ايكال 4 كل ما زادت صغارت بزاف كل ما هادي بحال لي هادي تستولي على ليغ كامله. ها هي هادي ما غاديش يبقاو هاد لي ريكتونغل هادو شايطين هنا هادو. دونك الا عطينا الان طونفيغ لانفيني دونك الا حسبنا لا ليميت ديال هادي حنايا الا كنتو كتعرفوا لا ليميت دو اكس طونفيغ 0 ديال اكسبونونسيال دو اكس موان 1 سور اكس ايكال 1 حيت هادي لي ليميت اوزيال الا عقلتو عليها قريناها في البار. ولكن الا كان المقلوب ديالها الا كانت لا ليميت de x tend vers plus l'infini ديال x sur exponentielle de x moins 1 حتى هي غادي تكون tend vers 1 حيت 1 sur 1 هي 1. دونك هاد لا ليميت هادي ديالنا غادي تكون ايكال ا 1. دونك اذا هادشي كامل الا درنا لا ليميت ديالو لا ليميت de n tend vers plus l'infini ديال 1 sur n sur exponentielle de 1 sur n moins 1 e moins 1 égal à e moins 1. علاش الا بغينا نشوفوها كيفاش كتخدم هادشي كيفاش وصلنا لهاد القاعده ان هاد لا ليميت هادي ايكال 1. انا كندير واحد الطريقه بسيطه كناخذ ان هادي هي اف دو اكس هادي اف دو ان مثلا وهادي جي دو ان وكندير اف بريم دو ان sur g prime de n. Donc il a dérivé 1 sur n هادي تجينا هي moins 1 sur n au carré sur la dérivée ديال هادي تجينا la dérivée ديال 1 حيت l'exponentielle ديال u prime هي u prime fois l'exponentielle ديال u. Donc مزيان إلا جينا نديريفيوها جينا la dérivée ديال 1 sur n هي moins 1 sur n au carré fois l'exponentielle ديال 1 sur n. هادي تمشي مع هادي تجينا هي 1 sur exponentielle 1 sur n و 1 sur n tend vers l'infini حيت 1 sur n égale à 1 sur l'infini égale à 0. donc l'exponentielle 0 égale à 1 donc غادي تجينا 1 sur 1 اللي هي 1. هادشي علاش قلنا ان لا ليميت quand n tend vers plus l'infini égale à 1. donc غادي تبقى لنا هي e moins 1. غادي نقربكم مزيان لهادشي اللي دابا كنديرو. الا جينا نحسبوا الانتغرال من واحد من 0 ل 1 ديال اكسبونسيال دي اكس دي اكس شنو غادي تجينا هي الانتغرال ديال اكسبونسيال دو اكس هي الاكسبونسيال دو اكس من 0 ل 1 غادي تجينا هي الاكسبونسيال دو 1 موان الاكسبونسيال دو 0. الاكسبونسيال دو 1 هي e ولا موان اكسبونسيال 0 هي 1. دونك ها هي هادي e moins 1 ولكن حنايا كنبينوها لي زانتيغرال دو ريمان. دابا متفقين. دابا الا بغينا نشوفو نمسحو هاد الجهه. دابا حنايا شفنا هما في الانفيريور. دابا غادي نشوفوهم سوبيريور لي ريكتونغل كيون سوبيريور هذاك لا كورب هذيك ديالنا. دونك حنايا غادي نديرو لا كورب ديالنا هي هادي y égale exponentielle de x. هاد البارتي هادي مهمه بزاف باش هادي تنطلقوا مزيان في هاد لي زانتيغرال وغادي تفهموهم. دونك حاولوا هي تركزوا معايا في هاد لي بارتي هادي. دابا الا خدينا بحال داك ليكزامبل 2 sur 4 3 sur 4 ça veut dire n égale à 4 غادي نشوفوا لي زانتيغرال سوبيريور غادي نشوفوهم هما هادو هذا على هذا الشكل مزيان. دابا هادو هما لي زانتيغرال ديالنا لي ريكتونغل ديالنا. شنو لا سوم قلنا لا سوم هي لا هوتور فوا لا لارجور. قلنا لا شنو سميتو لا لارجور ديالنا قلنا هي 1 sur n ما كتبدلش ولكن لا هوتور ديالنا هي ليكسبونونسيال 1 sur n. مزيان حيت الا عطينا اكسبونونسيال 1 sur 4 هذه هي لا لارجور ديال مثلا 0 الاكسبونسيال ديال عفوا الا عطيناها 1 sur 4 حيت هنايا اي عفوا اي عطيناها الاكسبونسيال ديال 1 حيت اي هذه قلنا اي من 1 2 3 4 الا عطيناها 1 في الاول هتجينا 1 sur
4 دونك هاد لا لارجور هذه هي ليكسبونسيال ديال 1 sur 4 الا عطيناها اكسبونسيال عطينا الاي 2 غتجينا اكسبونسيال ديال 2 sur 4 هذه هي لا لارجور ديالنا انسي دو سويت دونك مزيان دابا هذه الا درنا لها لا ميم داكشي اللي درنا قبيله وحسبنا لا ليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني غادي نلقاوها حتى هي اكس او موان 1 مزيان دابا غادي نشوفوا السوب ديفيزيون ديال هاد الشيء هذا كامل غادي نديروه ان طون فيغ بلس لانفيني على شنو كنا خدينا هنايا لي ريكتانغل انفيريور ولا ريكتانغل سوبيريور كنا خدينا على هاد الشكل هذا والاخر ها هو هذا هكا هكا مزيان دابا هاد لا سيرفاس هادي اللي هنايا ها هي هادي الا درنا الان طون فيغ لانفيني شنو غادي يجينا بحال هاد الشكل هذا غادي يجينا لا كورب هكا غادي يبقاو يصغروا ها هما هاد لي ريكتانغل هادو غادي يبقاو يصغروا بحال اللي غادي يجيو ملاصقين مع هاد لا كورب ديالنا وها هما لي ريكتانغل ديالنا دونك ان الا كانت طون فيغ لانفيني دونك غادي يجينا على هاد الشكل هذا وغادي يجينا دونك l'air égale E moins 1 مزيان متفقين دابا الا بغينا نشوفوا واحد لا فونكسيون كيلكونك ماشي بالتحديد انها واحد ليكسبونونسيال دو اكس او لا لوغ دو اكس او لا ولكن واحد لا فونكسيون كيلكونك دونك بحال هاد الشكل هذا مثلا هكا بحال هاد الشكل وحنايا باغيين نحسبوا واحد لانترفال من ا ل بي من ا ل بي دونك هاهي دي من ا ل بي غادي خصنا نحسبوا لا سيرفاس ديالهم اللي هي هادي وهادي وهادي مزيان on remplace le rectangle par des fonctions en escalier هادو كيتسماو لي فونكسيون en escalier دابا الا كانت لا ليميت ديال هاد ليسكاليي en dessus دابا sur la table زعما en dessus زعما الفوق و sous la table زعما لتحت هي هنايا دونك en dessus égale à la limite en dessous donc الا كانوا بجوجهم égal on appelle cette limite cette limite est une limite intégrable ولكن باش تكون intégrable خصها تكون continue ها هي دي continue مزيان ماشي دائما كتكون انتغرابل ولكن خصها بالضروره خصها تكون كونتينيو و الانتغرال ديالنا كيكون على هذا الشكل من ا ل بي ديال اف دو اكس دي دو اكس مزيان هكا غادي نكونوا بينا شويه هاد لي زانتيغرال دو ريمان كيفاش كيخدموا موراها دابا غادي ندوزو لواحد الشابيتر واحد اخرى اولا ماشي غادي نسميوها شابيتر غادي نسميوها واحد الوحده انها ديال لي بروبريتي des intégrales. D'abord, غادي نشوفوا la relation de Charles. Relation de Charles. هاد la relation de Charles مهمة بزاف. غادي نشوفوا soit A خصها تكون ولا بد inférieur à C, inférieur à B, si F est intégrable. Ça veut dire quoi? F est intégrable. Intégrable خص تكون continue و A و C و B عفوا الانتجرال ديال من A ل C خصها تكون حتى هي انتجرال و من A من C عفوا ل B خصها تكون حتى هي انتجرال دونك إلا كانت A inférieure à B هادي تكون عندنا لا ليميت الانتجرال من A ل B ديال f de x d de x égal à l'intégrale دابا إلا كانت عندنا واحد لا فونكسيون وباغيين نقسموها داك الانترفال ديالنا من A ل C ومن C ل B ساهل باش نحسبوه دونك يمكننا نقسموه غادي يجينا من A ل C ديال f de x d de x بلس الانتجرال من C ل B ديال f de x d de x متفقين مزيان ولكن دابا عندي نشوف واحد البروبريتي واحده اخرى ان الا كان عندنا الانتجرال من a ل b ديال f de x d de x égal à moins l'intégrale من b ل a ديال f de x d de x ولكن خص تكون a inférieure à b مزيان دابا غادي نشوفوا واحد لي بروبريتي اولا عاوتاني من a ل b ديال f de x من a ل a ça veut dire من a ل a ديال f de x d de x égal à 0 حيت
l'intégral ديالنا من a ل a ديال f de x d de x égale à f de a moins f de a. هادشي علاش كتجينا égal à 0. مزيان. دابا غادي نشوفو واحد لي بروبريتي ديال لي زانتيغرال ديالنا عاديين، هي باش نبداو لي بريميتيف ديالنا وحنايا مزيانين. دونك غادي نشوفو لي بروبريتي ديالنا. propriété des intégrales. دونك غادي نشوفو مثلا ان الانتيغرال من a ل b ديال f بلس لاندا g ديال x طبيعة الحال d de x égal à l'intégral من a ل b ديال f de x d de x بلس لاندا كنخرجوها l'intégral من a ل b ديال g de x d de x. مزيان. ولكن إلا كانت عندنا الانتيغرال من a ل b ديال f de x fois g de x d de x égal à l'intégral من a ل b ديال g f de x d de x fois l'intégral من a ل b ديال g de x d de x. لا تخالف، ما يمكنش تكون واحد الانتيغرال ديالنا فوا وهادي نقسموها. مثلا غنشوفوا كيفاش نبرهنوا عليها. دونك الا عطاونا مثلا من 0 ل 1 ديال x كاري دي دي x هي الانترفال من x3 ل 3 من 0 ل 1 اللي غادي تجينا هي 1 سور 3. ولكن الا جينا نطبقوا داك القاعده ديالنا من 0 ل 1 ديال x دي دي x فوا الانتيغرال من 0 ل 1 ديال x دي دي x غادي تجينا هنايا هي x كاري سور 2 من 0 ل 1 وهنايا غادي تجينا من x كاري سور 2 من 0 ل 1. دونك غادي تجينا 1 سور 2 فوا 1 سور 2 اللي هي 1 سور 4. دونك 1 سور 3 ماشي هي 1 سور 4. دونك هاد البروبريتي هادي ما صالحاش، ما يمكنناش نطبقوها. مزيان. الا شفنا واحد ليكزامبل واحد اخر من الانتيغرال من 0 ل 1 ديال 7x كاري موان اكسبونسيال ديال x دي دو x ايغال ا 7. غادي نخرجوا غادي نشوفوا العلاقه ديال هذه كيفاش 7 حيت كونستون غادي تخرج الانتيغرال من 0 ل 1 ديال x كاري دي دو x موان الانتيغرال ديال الاكسبونسيال دي x دي دو x من 0 ل 1. دونك هنايا غادي تجينا 7 فوا x3 سور 3 0 ل 1 موان ليكسبونسيال ديال x من 0 ل 1. دونك هنايا غادي تجينا خارج النيشان غادي تجينا هي 7 حيت غادي تجينا هنايا 1 سور 3 غادي تجينا 7 سور 3 موان او موان 1 غادي تجينا هي 10 سور 3 موان او. مزيان. دونك هكا غادي نكونوا سالينا هاد الفيديو ديالنا. دونك غادي نبداو في واحد الفيديو جديد اللي هو غادي نهضروا عليه على لي بريميتيف وغادي نكملوا على الكور ديالنا ان شاء الله. بالتوفيق.